تسعير اونر 400 في مصر كان مفاجأة وعمل مشكلة للموبايلات اللي سعرها ما بين 17 ل 20 ألف جنيه، لأن بقى فرق السعر بينهم وبينه بسيط وفرق الإمكانيات كبير. سعر الموبايل حاليا حوالي 21 ألف جنيه بالضمان المحلي وبدون ضرائب، ولحد وقت نزول الفيديو كان معاه هدايا قيمتها حوالي 2000 جنيه. مش هنطول في المقدمة علشان نغطي كل حاجة في الموبايل، وعايزك تركز معايا للآخر. هنبدأ الأول بالمزايا القوية والحاجات اللي بتخلي اونر 400 يكسب في السعر ده، بعدين هنكمل باقي التجربة ونشوف حاجات مهمة جدا زي البطارية والشبكات وتجربة المكالمات وغيرهم، وفي الآخر هقولك على 6 عيوب أو 6 حاجات ممكن ما تعجبكش في اونر 400. بس كالعادة قبل ما نبدأ عايزك تنزل تعمل لايك لأنه بيفرق كتير في انتشار الفيديو، ولو كنت أول مرة تشوفني اشترك في القناة وفعل الجرس. لو هتشتري الموبايل أو هتشتري أي حاجة من موقع نون استخدم أكواد الخصم بتاعتنا واللي هتديك خصم إضافي. لو بتشتري من نون مصر اكتب AA11 أو AA22، ولو بتشتري من نون السعودية أو الإمارات اكتب RR33. هنبدأ بالمزايا القوية، وما ينفعش تكون أول ميزة حاجة غير التصميم. عارف ليه؟ لأن اونر حاليا هي أقوى شركة في تصميم وجمال شكل الموبايل. شكل الموبايل مبهر ورايح قوي ناحية تصميم الآيفون، من أول الواجهة الأمامية اللي جاية بشاشة متوسطة الحجم وبحواف مثالية وزوايا واخدة نفس الكيرف بتاع الآيفون، لغاية الظهر الشيك قوي اللي بيتكلم عن نفسه خصوصا في اللون الذهبي اللي معانا، وفريم كاميرات زجاجي بتصميم شبه منحرف شكله تحفة. هما مش قايلين إذا كان الظهر زجاج أو بلاستيك، ولكن أنا بميل أكتر إنه من الزجاج بسبب حاجة هقولك عليها في نهاية الفيديو. من الحاجات اللي هتحسسك إنك ماسك آيفون هو الفريم اللي جاي بدون كيرفات، وأونر كالعادة مبدعة في سمك الموبايل القليل 7.3 ملي مع وزن خفيف 184 جرام، خلى مسكة الموبايل في الإيد مريحة جدا. تصميم الموبايل مبهر وفخم وصعب إنه ما يعجبكش. التصميم ياخد 9 من 10، لأن كان ناقصه حاجة واحدة هقولك عليها في نهاية الفيديو. ندخل على تاني ميزة قوية واللي اونر خلاص فرضت نفسها فيها بين الموبايلات، وهي الشاشة. من الآخر كده انت واخد أعلى حاجة في كل حاجة. شاشة أموليد بحجم 6.55 بوصة، دقتها 1.5K بتردد 120 هرتز. الشاشة بتدعم ال HDR ومعتمدة من نتفليكس وأمازون HDR. سيبك بقى من المواصفات والأرقام، تجربة المشاهدة على الشاشة خرافية من أول التفاصيل الكتير. دقة ال 1.5K مخليها أعلى كثافة بكسلات في السعر ده، لكن اللي هيلفت نظرك أكتر الألوان. ألوانها مشبعة ومظبوطة جدا. أنا مش ببالغ، أنا عارف إن سامسونج شاشاتها قوية طبعا، ولكن بعض موبايلات اونر وده منهم الألوان فيها بتعجبني أكتر ومظبوطة أكتر. الشاشة كمان بتدعم معدل نبضات عالي جدا مخليها ما فيهاش أي فليكر تقريبا، واخدين شهادة بكده. اونر بتقول إن أقصى إضاءة للشاشة 5000 نتس. طبعا الرقم ده بيبقى في ظروف خاصة جدا. أعلى إضاءة فعلية في الظروف العادية أو ال HBM هيبقى في حدود 1300 نتس، وده رقم كويس جدا. استخدمت الموبايل في الشمس وما كانش فيه أي مشكلة. التردد ال 120 هرتز واضح، والوضع التلقائي موجود علشان يوازن مع استهلاك البطارية، وطبعا هتلاقي خاصية ال Always On Display موجودة في الموبايل. وكالعادة بناخد البصمة مع الشاشة لو كانت من المزايا القوية، وفعلا وكعادة اونر انها خلاص بقت واحدة من اقوى الشركات اللي بتقدم بصمة شاشة سريعة وعملية وتقدر تعتمد عليها. أما دلوقتي فهنتكلم عن ثالث ميزة قوية وحاجة أساسية بتخلي اونر 400 يكسب في المقارنات، وهي المعالج وتجربة الأداء. سناب دراجون 7 الجيل الثالث مع 12 جيجا رام. المعالج ده حاليا في مصر مش هتلاقيه غير في اونر 400 وفي موبايل فيفو V50 اللي اغلى منه بشوية. بالتالي وبالارقام على انتوتو مثلا ده اقوى معالج حاليا لحد سعر 20,000 جنيه. المنافس الوحيد لكن بسعر اغلى شوية هو معالج اكزينوس الموجود في سامسونج A56، ولكن اكزينوس حاجة وسناب دراجون حاجة تانية، وده ممكن نبقى نشوفه مع بعض في مقارنة بين الموبايلين. سيبك بقى من
الأرقام وتعال نشوف التجربة الفعلية. طبعا مفيش جديد على واجهة اونر، سرعة وسلاسة في التصفح وفتح التطبيقات، لكن الجديد بقى حاجتين. اولا واللي كانت مفاجأة من اونر هي دعم سلسلة اونر 400 بتحديثات لمدة 6 سنين، وده كلام من الموقع الرسمي بتاعهم، يعني الموبايل هيفضل يتحدث لغاية اندرويد 21. الحاجة التانية هي الواجهة الجديدة ماجيك 9، واللي فيها اوبشنز ومزايا اي كتيرة جدا، زي مثلا مزايا تعديل الصور. طبعا هو ده زود من قوة الواجهة، ولكن انا رأيي بلاش اونر تحط اوبشنز كتير كده وتخلي الكلام ده لموبايلات الفلاج شيب اللي فيها معالجات اقوى، لان ده في الفئة المتوسطة هيبدأ يأثر على سرعة الواجهة واستقرارها. اما بالنسبة لتجربة الجيمز فهي من حيث الاداء فهو سلس جدا حتى لو بتلعب على اعلى اعدادات، ورغم قوة المعالج وانه يقدر يشغل PUBG على 90 فريم، الا انه لحد وقت نزول الفيديو كان بيشغلها لحد 60 فريم، لكنه بيشغل كول اوف ديوتي لحد الترا او 90 فريم. تجربة اللعب مريحة وما فيهاش تقل او تقطيع، مع حاجات تانية بتزود قوة اللعب زي جمال الشاشة وزي الصوت القوي واللي هنتكلم عنه بعد شوية. لكن دلوقتي هنشوف الاول واحدة من اقوى المزايا في الموبايل وهي قدرة الشحن. الموبايل جاي معاه شاحن 100 واط زي النسخة البرو، ولكن قدرة الشحن اللي بيدعمها اونر 400 هي 80 واط، وده حاليا الرقم الأعلى في قدرات الشحن بين كل المنافسين. البطارية حجمها 6000 ملي أمبير. لو عايز الموبايل يشحن بأقصى قدرة بتضغط مرة على الشاشة، لو عملت كده البطارية العملاقة دي هتشحن من 0 لحد 100% في حوالي 50 دقيقة فقط، أو ممكن تسيبه يشحن براحته بحيث تحافظ أكتر على عمر البطارية، وساعتها زمن الشحن مش هيزيد كتير، حوالي ربع ساعة فقط. تعالوا بقى زي ما قلنا نتكلم عن السبيكر والتجربة الصوتية، ومش هنطول هنقولها بسرعة علشان نشوف بعدها الكاميرات والإمكانيات الخطيرة اللي بيقدمها لك الموبايل في التصوير. الموبايل طبعا جاي بسبيكر ستيريو وتوزيع الصوت ما بين السماعتين معقول، ولكن الميزة هنا إن الموبايل بيقدم صوت بكواليتي حلوة جدا وتفاصيل كتير. الحقيقة ده من أحلى السبيكرات اللي جربتها في موبايلات اونر، كمان الصوت عالي وممكن يعلى أكتر من قدرته أو 200%، ولكن طبعا ده بيبقى على حساب الجودة. أما دلوقتي بقى فعايزك تركز معايا كويس علشان هنشوف واحدة من أقوى مزايا اونر 400 وهي الكاميرات والتصوير. لو عايز تشوف الصور بجودتها الأصلية هتلاقيها موجودة على حساب الانستجرام بتاعي، هسيب لك الرابط تحت الفيديو، بس ما تنساش تعمل لي فولو. بالنسبة للأرقام لو تهمك فالموبايل جاي بكاميرا أساسية 200 ميجا وكاميرا عريضة 12 ميجا وكاميرا سيلفي 50 ميجا بكسل. بالنسبة للكاميرات الخلفية سواء الأساسية أو العريضة فالموبايل بيديك اختيار إنك تحدد طريقة معالجة الألوان، بمعنى إن في 3 اختيارات كل واحد فيهم بيديك درجة تشبع مختلفة. يعني في ناس بتحب اللون يكون طبيعي وفي ناس بتحب التشبع يبقى زيادة. اونر ثابت لك حرية الاختيار في الجزئية دي، والكلام ده سواء بتصور بالكاميرا الأساسية أو الكاميرا العريضة. الحاجة التانية اللي مش أول مرة اونر تركز عليها هي تصوير البورتريه. فاكرين لوجات استوديو هاركورت اللي كانت في اونر 200؟ هتلاقيها موجودة هنا، وهتلاقي 9 نماذج مش 3 بس، كل واحد فيهم بيديك طريقة تلوين وإضاءة مختلفة في تصوير البورتريه مع إمكانية تفعيل خاصية العزل لو تحب. وهتلاقي برضو أبعاد مختلفة لتصوير البورتريه كأنك معاك كاميرا احترافية بعدسة متحركة. بالنسبة لتصوير الكاميرات الخلفية في إضاءة ضعيفة فبيدي نتيجة ممتازة حتى بدون تفعيل الوضع الليلي. لو فعلته طبعا بيحسن الصورة أكتر، ولكن ممكن جدا ما تحتاجوش غير في الكاميرا العريضة لأن فتحة العدسة فيها أضيق. أما بالنسبة لكاميرا السيلفي واللي بتيجي بزاوية واسعة جدا فبتدي صور حلوة من حيث الألوان والتفاصيل، والصورة بتبقى حادة وشارب. ومن مزاياها كمان إنها بتتعامل بشكل كويس مع الإضاءات العالية المباشرة، والHDR بتاعها بيظبط الصورة. تصويرها في إضاءة ضعيفة بيدي نتيجة معقولة مع تفعيل الوضع الليلي، ولكنها مش بنفس قوة الكاميرات الخلفية في الإضاءات الضعيفة. بشكل عام كاميرا السيلفي حلوة، ولكن الكاميرات الخلفية أقوى منها. آخر حاجة جامدة هوريها لك في الكاميرات هي التثبيت البصري وإمكانيات تصوير الفيديو، واللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. ده تصوير فيديو بموبايل اونر 400 أو اونر 400. الموبايل بيصور فيديو بالكاميرات الخلفية والأمامية لحد دقة 4K على 30 فريم في الثانية. الموبايل بيدعم التثبيت البصري في الكاميرا الخلفية الأساسية وشغال لحد دقة 4K اللي احنا بنصور عليها دلوقتي. وطبعا وقبل أي حاجة المالتي فيديو موجود، وهو إنك تقدر تصور بأكتر من كاميرا على الشاشة في نفس الوقت، سواء إنك بتقسم الشاشة ما بين الكاميرتين زي ما احنا شايفين، أو إنك مثلا تخلي
كاميرا فيهم في جزء صغير على الشاشه وتقدر تتحكم في المكان بتاعها. طبعا انا بعمل كل ده من غير ما اوقف تسجيل، او تخلي مثلا الكاميرا الاساسيه والكاميرا العريضه او الوايد انجل. ميزه تانية بتنزلها اونر بقالها فتره، وهي انك تقدر تقلل النويز اللي حوالين صوتك. يعني انا دلوقتي صوتي في حواليه اصوات تانية، هعمل نويز ريدكشن او هفعله دلوقتي وهنشوف الفرق. طبعا انت اكيد حاسس بفرق، او حاسس ان صوتي بس هو اللي واصل لك والاصوات التانية قلت بشكل كبير. كده خلصنا أقوى مزايا في الموبايل، لكن لازم تكمل معايا للآخر علشان تشوف تجربتي مع حاجات مهمة جدا زي البطارية والواي فاي وتجربة المكالمات وغيرهم، وبعدها هقولك على العيوب. هنبدأ بالبطارية واللي بتيجي بحجم عملاق 6000 ملي أمبير، والأول مرة أونر بتستخدم التقنية الجديدة في تصنيع البطارية سيليكون كربون، واللي بتخلي حجم البطارية أصغر، وده ساعد أونر إنها تكبر سعة البطارية وفي نفس الوقت تحافظ على سمك ووزن قليل للموبايل. أما بالنسبة لاستهلاك البطارية فهو معقول، ما قدرتش أعرف كام ساعة شاشة مفتوحة، لكن باستخدام متوسط الموبايل كان بيقعد معايا حوالي يوم ونص على شحنة واحدة. نصيحتي ليك حسن استهلاك البطارية من الإعدادات عن طريق حاجات زي إنك تقفل ال 5G وتشتغل 4G، وزي إنك تخليه يقفل التطبيقات المفتوحة في الخلفية. كل دي حاجات هتحسن معاك في استهلاك البطارية. نيجي بقى لحاجة تانية مهمة، وهي تجربة المكالمات، وكنت هحطها في المزايا القوية لولا حاجة واحدة هقولك عليها. مبدئيا عجبني قوي قوة الشبكة، الموبايل شبكته قوية جدا، انصحك بيه لو ساكن في مكان الشبكة فيه ضعيفة. صوت سماعة المكالمات عالي وواضح، ومايك الضوضاء موجود واللي بيوضح صوتك في الاماكن الدوشة. من المميزات كمان ان الموبايل بيدعم الاي سيم او الشريحة الالكترونية، وكمان بيدعم مكالمات الواي فاي. خاصية تسجيل المكالمات موجودة، ولكن بيتم ابلاغ الطرف الثاني. ولكن الحاجة اللي خلتني ما احطش تجربة المكالمات في المزايا القوية هي ان الموبايل مفهوش مستشعر تقارب حقيقي، وبيعتمد على السوفت وير. اداؤه معايا كان كويس، مش هنعتبره من العيوب، ولكن طبعا وجود مستشعر حقيقي كان هيبقى افضل. في حاجة تانية في الموبايل عجبتني قوي، وهي الواي فاي. طبعا هو واي فاي 6 مفيش كلام، ولكن اللي عجبني انه بيلقط من على مسافات بعيدة عن الراوتر، واداؤه مستقر جدا. الحقيقة الشبكات في الموبايل ممتازة، سواء المكالمات او الواي فاي. خاصية ال NFC موجودة طبعا في الموبايل، مع دعم للدفع التلامسي عن طريق محفظة جوجل. واخر حاجة قبل ما نقول العيوب، هي انك هتلاقي في الموبايل مستشعر الاي ار، واللي بيخليك تقدر تستخدمه كريموت كنترول لأجهزة كتيرة جدا. وصلنا للعيوب او الحاجات اللي ممكن ما تعجبكش في اونر 400. بس طبعا ما ينفعش تكون وصلت معايا لحد هنا ولسه ما عملتش لايك للفيديو ولا اشتركت في القناة. العيب الأول هو الحاجة اللي خلتنا ندي التصميم 9 من 10، وهي إن الموبايل بيدعم معيار مقاومة للماء والغبار IP66، معيار كويس بالنسبة لرذاذ المية أو لو بتستخدم الموبايل في المطرة. ولكن وجود معيار مقاومة بيسمح للموبايل بالغطس في المية زي IP68 و69 بقت حاجة عادية، وموجودة في موبايلات أرخص منه بفرق كبير، ودي حاجة كانت هتفرق في التصميم. أما العيب التاني في اونر 400 هو إنه مش هو الموبايل اللي ينفع تستخدمه استخدام تقيل في مكان حر جدا. أنا استخدمت الموبايل بشكل تقيل زي لعب الجيمز مثلا، وكنت قاعد في مكان مش حر، والسخونة اللي اتكونت بسيطة جدا وما حصلش أي تأثير على الأداء. ولكن في مرة تانية استخدمته في مكان حر وبشكل تقيل برضه، كنت بصور كتير بالموبايل صور ورا بعضها، ولاحظت إن ظهر الموبايل سخن بشكل ملحوظ، والسخونة بدأت تأثر على الأداء بتاعه. هتلاحظ تقطيع شوية في تصوير الفيديو، وده كان بسبب السخونة. وطبعا وقبل أي حاجة المالتي فيديو موجود، وهو إنك تقدر تصور بالكاميرتين. السخونة اللي اتكونت هي الحاجة اللي خلتني أميل أكتر لأن ظهر الموبايل من الزجاج مش من البلاستيك. تالت عيب في اونر 400 هو موتور الفايبريشن، واللي جاي من النوع القديم او التقليدي. هي اونر لعبتها بذكاء شويه ومخليه الهابتك فيدباكس بسيطه بحيث ما تحسش قوي بطريقه الاهتزاز، ولكن ده يظل عيب في موبايل بسعر 20,000 جنيه. العيب الرابع هو ان الموبايل مفهوش مخرج سماعه 3.5 مللي، ولازم لو استخدمت سماعه تايب سي تكون اصليه علشان الموبايل يرضى يشغلها. آخر عيبين هيهموا بعض الناس، وهم أولاً إن الموبايل مفهوش مكان لكارت ميموري، وآخر حاجة إن الموبايل مفهوش راديو FM للناس اللي يهمها وجود راديو في الموبايل. بس كده، دي كانت تجربتنا لأونر 400. أما دلوقتي بقى فعايزك تعمل 3 حاجات مهمة جدا. أولاً تشترك في القناة لو ما كنتش مشترك علشان تشوف كل فيديوهاتنا. تاني حاجة تستخدم أكواد الخصم بتاعتنا لو هتشتري أي حاجة من موقع نون. وتالت حاجة تتابعني على انستجرام علشان تشوف الصور بجودتها الأصلية، وهتلاقي الرابط تحت الفيديو.
مستني تعليقاتكم وأسئلتكم في الكومنتات. أشوفكم إن شاء الله الفيديو الجاي. سلام عليكم.